شيلي باط يا ولد. شكرين يا غسال. سلامتك يا معلم. شكرين يا رجاله. خش يا ام عجميه خش. بتبص على ايه؟ ايه يا اما اللي انت بتعمليه ده؟ ما قدرتش احوش نفسي وانا شايفه ابن بطني مرفوع على اكتاف الرجال وبيهتفوا لك نفس هتاف عاشور الناجي. ايوه يا ام، بس مهما كانت فرحتك مش لازم تنسيكي حزنك على ابويا. عندك حق يا ابني، سامحني. ربنا يسامحنا كلنا يا ام. لكن قولي يا شمس، انت يا ابني كنت محدد نفسك للعركه دي وناوي على الفتوانه؟ طب تصدق بالله؟ لا اله الا الله. ابوك نفسه عمره ما تخيل في يوم من الايام انك تلبس ثوب الفتوانه. بس اكيد النهارده صدق. فاكر يا شمس؟ بجد؟ اه، بس اكتر حاجه فاكرها انك كنت متضايقه من عيشه الفقر اللي احنا عايشينها دي. اسم الله عليه، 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 اسم الله عليه. شاب بيحيي الحاره وشيد الحاره. تحيه مقبوله من ولاد الاصول. اذبح يا معلم وشيل الكبده للسبع وفرق اللحم على الغلابه. اسم الله عليه، اسم الله عليه.